السلام عليكم احبابي، والسلام عليكم كاع اللي تبغوه. هواري منار، هواري منار توفى الله يرحمه. دروك ما كان له ترسلوا تصاويره ولا تحطوا تصاويره ولا منا، ندعوا له بالرحمة باذن الله. وهذا مكان اللي راهم مدرانين هما حنايا فاميلته، mais على بالنا كل نفس ذائقة الموت. الانسان يليق يدير في باله باللي ما يزيدش خوه، يليق ينقص من عنده ويقول له يدعي له بالرحمة، والله يرحمنا ويرحمنا فيها الدنيا وفي الاخرة، parce que هاد الدنيا ما تدومش. شعال بني ادم مات وراح. شابين نقول لكم، ما كان له ترسلوا تصاوير تاع خويا، ما كان له تهضروا على خويا، c'est bon. كون هضرتوا عليه من كان حي ماشي كي مات، c'est bon هنا تحبس. الله يحفظكم.